السلام عليكم. لا لوسون ديال البارح كما تابعتوا معنا كنا درنا اون انستالاسيون ديال سامبل ليماج. دابا هاد الانستالاسيون سامبل ليماج غادي نضيفوا ليها واحد شي شويه، يعني شاك فوا غنبداو نضيفوا اضافات باش تبدا تسهل عندكم الصوره والمونتاج الكتريك. الشيما كما كتشوفوا هي هادي عندنا اون فاز انتريبتور لامب اي نوتر هي اللي درنا لا رياليزاسيون ديالها. دونك هاد الانستالاسيون هادي شنو غادي نضيفوا لها اليوم ان بواتيي اللي غادي نضيفوا ليه اون بريز دو كورون افيك لا ميز ا لا تير. دونك بالنسبه للشيما الكتريك هي هادي، عندي لا بريز دو كورون شيماتيزيها بلو نوار، عندي لا بريز دو كورون هي هادي، وهاد البورن هذا وسطاني تحتاني سي لا ميز ا لا تير، هذا سي لا ميز ا لا تير، وهادو لي بريز دو كورون. دونك هاد لا بريز دو كورون هي اللي غادي نضيفو دونك لا بريز دو كورون عندها لو نوتر اون بلو برونشي ici, il va directement sur le neutre. بالنسبة لافاز ديالو، لافاز عندي دو فاسون دو لو فير. عندي لا بروميير فاسون ناخد من الانتريبتور، يعني ناخد من هاد الانتريبتور ناخد لافاز، يعني غتجي لافاز هذه لا بروميير فاسون، يعني انا ما غنضطر ما موديفي والو، ناخذ لا فاز اي لو نوتر، لا فاز من هنايا وي لو نوتر من هاد لابواط ديريفاسيون، وهي عندي لا بريز فاسيلمون. ولكن هنايا كاين ان بروبليم اون فوا كيكون عندي مشكل في هاد الانستالاسيون هادي، يعني كيمشي لي الضو دو لا ميم طون في نفس الوقت من لا لامب ومن لا بريز. انا بغيت ايفيتي هاد لو بروبليم هذا باش يكونوا عندي حلول في حالة إلا كان عندي مشكل. إلا كانت عندي مشكل في لا لامب ما كتشعل شيء، ربما يبقى لي لا بريز خدامة، أو إلا كان عندي مشكل في لا بريز ما مزياناش فيها ان بروبليم، على الأقل يكون عندي ليكليراج. باش نحل هذا المشكل هذا، لا فاز نورمالمون خصها تجي من لا فاز من هنايا، من لا فاز ديريكتومون من هاد لا فاز هادي. نورمالمون بغيت ناخدها من لو فيزيبل، يعني افون ميم هاد الانستالاسيون هادي ناخدها من لو فيزيبل، يعني غادي نجيب من لو فيزيبل نضيف ان اوتر فيزيبل وغادي نعطي لافاز ديالي نيشان لا بريز كورون، و لو نوتر غنديه ديريكتومون لو نوتر عند البواتي اللي كيكون على برا اللي كنقطعو منو الضو. و ميم طون لا ميز ا لا تير نورمالمون كتكون بلو فيغ اي جون، لا ميز ا لا تير هي غنطراسيها بلو فيغ، لان ما غاديش ندير جوج ديال كولور ميم طون. لا ميز ا لا تير غنديها ديريكتومون حتى لو بورنيي دو لا ميز ا لا تير اللي تيكون لو سين ديالو هو هذا. دونك هذا هو لو نوفو شيما اللي غادي نكملو. يعني دابا غنبداو لانستالاسيون ديال هاد لو شيما هادي باش نضيفو اون بريز دو كورون. نكملو الكابل ديالنا. النوتر ديالنا دابا ها هو من بورن ديال لابريز يمشي لو نوتر ديريكت، ها هو وصلناه باش غادي نجيبو لو نوتر. خصنا لافاز تجي من لو فيزيبل، زدت هنا ان فيزيبل غندوز ان روج لافاز حتى لابريز كور.
لاباز ديالي هي وصلتها على النوتر ديالي. دونك شنو بقى لي لا ميزالاتير. لا ميزالاتير قلنا ديما فير جون. لا ميزالاتير. دونك اشاك بريز كنلقاو 3 فيل لا ميزالاتير. الا كانت عندنا لا ميزالاتير راكم كتعرفوا ان خاصه بلي ماشين، لي ماشين كاع الالكتروميناجي بحال لا ماشين لافي لا فيسيل بزاف ديال الحوايج خصهم لا ميزالاتير. دونك لا ميزالاتير ضروريه كتحافظنا على السيكوريتي ديالنا. اول حاجه غنبدا بها هي لا ميزالاتير. لا ميزالاتير درنا هنايا اون بورد دو لا ميزالاتير، يعني لا ميزالاتير ها لو سين ديالها غادي نبرونشيوه ديريكتومون في لا ميزالاتير هنايا. نورمالمون يكون ان بورنيير لا ميزالاتير. انا بور سامبليفي ميزالاتير ديالنا بالنسبه لا بريز هي دو بورن فازي نوتر. الميزالاتير هو المسمار هذا اللي تيكون هنايا. دونك نبرونشيو لي كابل ديالنا في لابريز. هذا ستو مبقاش عندنا نديرو به. شو لا ميزالاتير ديالنا هي الاولى، قلنا لابور اللي فيها المسمار. نوتر لا فاز. لي بورن ديال لا فاز والنوتر. النوتر
واش يدخل لداخل. نرجعو للجهة ديال لافاز. هاد لو نوتر غيتبرونشا مع لو بورني ديال النوتر. الفاز فيزيبل دو فاز. دابا l'installation elle est complète دونك غندوزو لي سي ديالنا ان شاء الله. دابا هاد الانستالاسيون هادي شيماتيك لا رياليزي في الواقع دونك غندوزو لو تيست ديالها. لو تيست ديالها كنعرفو بلي هاد لو فيزيبل هذا هي الكوموند لا لامب، وهاد لو فيزيبل هذا هي الكوموند لا بريز دو كورون. هاد لو فيزيبل هذا طايح يعني معنديش لو كورون هنايا، معنديش. اون فوا نطلع لا بريز عندي لو كورون فوالا. هاد الانستالاسيون هذا المهم هو ان في حالة عندي ان بروبليم في ليكليراج، باغ اكزومبل طاح هذا ديجا عندي لو كورون في لابريز. لابريز يمكن لي نستعمل ان اباجور، نستعمل اي آلة اخرى باش نيكليري لا شومبر او باش نخدم اي حاجه اخرى. بالعكس لو كان كنا دايرين ان سول فيزيبل كي كوموندي لنا توت لانستالاسيون، اون فوا غيكون ان بروبليم غادي يكون عندي كوبير دو كورون سوا في لابريز سوا في لا لامب، يعني كيكون عندي مشكل اكبر. يعني باش ليميتي لي بروبليم ونقص منهم في حالة يكونوا، يعني من الاحسن لي فاز يكونوا افيك ان فيزيبل بوحدهم و ليكليراج يكون افيك ان اوتر فيزيبل بوحدو. بالنسبه للنوتر كي كوموندي فيهم بجوج وما كاينش فيه مشكل، يعني اون فوا غنقطعو هو نقطع لو كورون على الانستالاسيون كامله سوا ليكليراج سوا لو نوتر لي كومان. ليكليراج خدام، لابريز خدامه. كنشكركم بزاف على التتبع ديال هذه الحلقه هذه، وكنوعدكم بالمزيد ان شاء الله دوطر انستالاسيون. وبقاو معنا، تابعوا معنا هاد الدروس هادو، وبارطاجيو هاد لي فيديو ديالنا، وما تنساوش تفعيل الجرس باش يوصلكم كل هو جديد ان شاء الله. وكنشكركم بزاف.